خليها. ولا ما ديريش الا ديري ملاحظه. Je suis désolée mais الراب خارج من الشارع، donc logiquement قاعدة كيما قلت يقدر يكون فيه كلام طايح مديور باش تهدر، c'est une autre forme d'expression. لا لا لا. ولا non، je suis désolée، انك تتكلم، لا سامحني، كي تهضر، سامحني دقيقه، كي تتكلم على le rap américain علاش يتكلم؟ باش يتكلم بلا ها ولا rappeur قال لك ما كاش. اللي قال لك الراب vulgaire ولازم يهضر بال Non, je ne dis pas que c'est vulgaire. Excusez-moi. Excusez-moi. Le rap américain, il se réfère la société. Ce n'est pas vulgaire, je suis d'accord. شكرا استاذ، شكرا. هذه الاجابة القوية. هذه هي يعود لمجتمعي، وانت عندك مجتمع جزائري. يقول لك الراب قبيح وما يعرفش، والقباحه اللي يهضروا عليها درك هذوما التقاقس، هذوما صغار. مش تقاقس. واحد نبداها قبلي، سمحيني سمحيني، كل وقت بوقته. القباحه اللي يهضروا عليها بديتها انا في وقت الريسان كانت تطير، في وقت الدولة بالكلاش والارهاب بالكلاش، بديت بقبيح، انا كنت اكبر قبيح في العالم. بصح انا عرفت باللي القباحه ما عندها وين توصل، وعرفت باللي غلطت خطا كبير، باللي احنا مجتمع مسلم محافظ، وباللي يما تسمعني اختي، تسمعني خالتي، تسمعني خالي، انت تسمعيني، هذا يسمعني، سمحيني. La vulgarité، le rap actuel y a pas de vulgarité. تقدر تكون كلمة ولا اثنين بالك تقولها انت في الشرق ولا تنقال في الغرب. لا لا سمحيلي. لا لا، désolée، لا لا سامحني. خطا كبير اللي يغني بالقباحه، خطا كبير اللي قاعد. Je ne suis pas d'accord avec vous، je suis désolée. انا انت مش d'accord معايا، انا d'accord مع روحي. رايك نحترمه، ولكن je donc انا نسمعوا ال rappeur ولا انت غنيتي راب ولا؟ لا لا لا، نتكلموا. سمحيني معليش، نسقسيك برك، تعرفي الراب انت؟ بصح لخصها لك ايوب، لخصها لك في الجمله. تعرفي الراب؟ انا est-ce que تعرفي الراب؟ انا ما نزيدش نتكلم. تعرفي الراب؟ سامحني، انا ما نعرفش. تعرفي الراب ولا تقولي لي فيه قباح ولا ما فيهوش؟ معليش، off les coulisses. بصح هي ثاني هي ثاني من حقها. لا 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 لا، الراب بس مع ال rap algérien، ال rap algérien لازم يحكم l'identité تاعو. ما كاين والو. L'identité تاع ال rap algérien الحر الاصيل ما فيه حتى قباحه. يسمعوا les familles، تسمعوا الام، تسمعوا الاخت، تسمعوا الزوجه، تسمعوا البنت، تسمعوا الابن. بصح انت كنت تدير الناس. انا بكري كنت صغير، انا نقول لك سامحني، oui بس سامحني، اسمح لي، انا بكري يا قاده، وقت كي بديت الراب انا ما كانش واحد، لا لا، اسمح لي اسمح لي، خليني نهضر معك. وقت كي بديت الراب انا واحد ما كان يعرف الراب في الجزائر، كانت minorité برك، وكنا نتبعوا rap américain، واش يقولوا لي واش يديروا les Américains نديروا حنا. من بعد فهمت باللي حنا كجزائريين نقدروا نديروا rap algérien، rap algérien نظيف وواحد. وفهمت باللي l'idée اللي كنت مداها على الراب غالطه، وبديت ننظف روحي، والحمد لله يا ربي الاغاني تاعي تشهد عليا وربي des générations. كاين واحد يجي يقول لي ربي يخليك سمعت الاغنية تاعك. وليت نخدم فوق تربي les générations. انا bien sûr نربي les générations، bien sûr نربيها. ما لو كان غنيت النشيد على لا لا لا، النشيد ما يربيش الاخت، النشيد هذا داروه عجل الدين وواحد وامور اخرى. ما هكذا تكلمت وقلت حنا مجتمع مسلم، تكلم على الدين كذلك. حنا علاش عندنا، علاش عندنا la mentalité كي نحبوا نبلوكي واحد نجبدوا له على الدين؟ الدين في بلاصتو فين في لا بسم سمحيني الاخت، بسم انت لازم تقبحوا في الراب. لا ما تقبحش، مانيش justement راك تقول بلي ال rap actuel مقبح وما je sais pas quoi. ما وين القباحه؟ نقول لك حاجه، نقول لك انا ما نسمعش راب، les échos تاع الناس ايش يقولوا لي؟ يقولوا لي سمح لنا الراب تاع دركا، الراب تاع دركا vulgaire. Je suis désolée، اسمع وباك اعطي حكم، ما تعطيش حكم. ايوب. Désolée. ما قستيهاش الاخت. لا والله ما قستهاش، ما قستهاش والله. والله ما قستهاش. معليش.